تعرف ان 65% تقريبا من التطبيقات اللي بيحملها المستخدمين بيمسحوها بعد اول استخدام؟ تخيل كمية الشركات اللي ممكن تكون قدمت تطبيق فكرته رائعة للناس، بس اتفاجئت ان الناس اللي نزلت التطبيق بتاعها مسحته بعد اول استخدام. تخيل ان ده التحدي والكابوس اللي بيراود كل شركات السوفت وير. وهنا انا كشركة سوفت وير عشان اتجنب ان يحصل معايا السيناريو السيء ده، فانا عندي خيارين: اما انا كشركة اقلد نموذج ناجح وواخد شعبية جبارة، يعني مثلا هتلاقي تطبيق طلب العربيات الأجرة إندرايف عنده نفس الواجهة الأمامية ونفس الخطوات ونفس الزراير تقريبا بتاعة أوبر، وجه من بعدهم ديدي نفس الموضوع. والحقيقة ده مش تقليد لبعضهم البعض من باب تقطيع الأرزاق أو التقليد الأعمى، لأ، هما ببساطة ماشيين على نفس التصميم اللي أغلب العملاء بيجدوا راحة وسهولة في التعامل معاه. أصل ملهاش لازمة إني أعيد اختراع العجلة. الخيار التاني اللي أنا جاية أكلمكم عنه النهاردة هو إني كشركة عندي فكرة جديدة ملهاش سابقة وما عنديش حد قلده. هعمل إيه؟ هقوم بتطبيق مبادئ العلم اللي وضعه الباحثين والمتخصصين علشان يكون التطبيق ده ناجح. والعلم ده اسمه اليو اكس ديزاين او تصميم تجربة المستخدم. والعلم ده باختصار مهمته انه بيدرس سلوك العملاء في التفاعل مع مثل هذا النوع من المنتجات، والمنتج هنا هو التطبيق، وبيرسم هذا السلوك بأدوات مختلفة، وبيبدأ يصمم المنتج على أساس هذه الدراسة وهذا الرسم. يبقى أول خطوة هنبدأ بيها تصميم تجربة المستخدم هي إيه؟ برافو، دراسة العميل. طيب دراسة العميل دي مهمة مين؟ مهمة فريق التسويق. بس أنا برضو هديكوا بريف سريع كده عن دراسة العميل دي بتتعمل إزاي. أنا هبدأ دراسة العملاء عن طريق سؤالهم أسئلة شخصية، عن طريق سيرفي أو فورم أو أدوات كتيرة مش هنتكلم عنها في الحلقة دي، هنخليها في حلقة تانية عشان ما ندخلش التسويق في اليو اكس ديزاين. أول حاجة أنا محتاجة أعرفها عن العميل بتاعي: عمره، ذكر أو أنثى، سنجل ولا متجوز، وأجره، وشغال من البيت ولا شغال من البر. ده بحصل عليه عن طريق السيرفي، وابدأ أفرغها في التمبلت اللي اسمها الباير بيرسونا تمبلت زي ما انتم شايفين كده. تاني تمبلت معايا هي الامباثي ماب. في الامباثي ماب دي أنا باخد الجمل اللي العميل كتبها بنفسه، وده بيجي هنا أهمية إن أنا أسيب بلانك فاضية جوه السيرفي العميل يخش يكتب فيها الجمل بيعبر عنها بطريقته، أو إني أقعد في فيديو كول أو أوديو كول في إيفنت وبعمل انترفيوهات مع العملاء بنفسي. فلازم أسجل، لو معايا موبايل أسجل اللي العميل قاله، وأسجل الفيديو وأسجل الأوديو. ليه؟ لان انا هاخد كل الجمل اللي قالها وحطها في الامباثي ماب دي بالحرف. يعني مثلا في المثال بتاع المطعم ده، انا عندي العميل بتاعي قال انا قبل ما بطلب بخش على التطبيق بتاع الطعام ده اشوف الريفيو والريت بتاعه، عشان انا بخاف من التلوث، فانا لازم ادور على الصور بتاعت المطبخ نفسه شكله عامل ازاي، الشيفات لابسين ايه. هنا العميل قال اول لما بحس بالجوع ضز، هنا في الخانه بتاعه ضز بقوم بالاتي. هنا من اول كلمه بقوم بالاتي بنحطها هنا في الايه، في البوكس بتاع ضز. بعمل ايه؟ بدور على المكان الثقه اللي بطلب منه اكتر من مره. 2 بدور على اماكن محيطه عشان يوصل لي الاكل ساخن. 3 بستعمل التطبيق اللي بستعمله كل مره. لو في تطبيق بيقدم عروض والمطعم بتاع سعادتك موجود في التطبيق ده، فانا هطلب من مطعمك. لو مش موجود، مش متعاقد مع التطبيق ده اللي بيقدم عروض، ممكن ما نزلش التطبيق بتاعك واكتفي بالتطبيقات اللي عندي اللي بطلب منها اكل. يعني ثينكس هنا هو ايه؟ هو الافكار. لما يجي واحد يقولك ايه، انا كل اللي شاغل بالي او كل اللي بتمناه او كل اللي نفسي فيه كذا، فالحتة دي حطها في الثينكس. ايه بقى؟ ان انا ما عنديش وقت ان انا اعمل اكل، لذلك انا بطلب من بره. ايه تاني شاغل بالي؟ انا نفر. يعني هي مثلا هنا عندنا البايو بيرسونا دي سنجل، فانا بتقولك انا نفر، فمش هقوم اطبخ
عشان وجبة على اللي شاغل بالي ان يوصل لي الاكل ساخن، اللي شاغل بالي كل ده في السينكس. طب ايه كمان؟ اخر خانة اللي هي الفيلز الساتيسفايد. انا بكون ساتيسفايد قوي لما يكون 1 2 3 الاكل طعمه حلو ونضيف وساخن مثلا. بكون frustrated عشان ما يكون الاكل بيبقى جاي لي متاخر وللاسف بارد. كل ده بحطه هنا. انا بقى كيو اكس ديزاينر خلاص خدت الداتا اللي انا محتاجها كلها عن العميل، ابدا اعبر عنها بالادوات بقى بتاعتي. ما كل فريق ليه ادواته في التعبير عن الافكار والرود ماب بتاعته. اول طريقة او اول تمبلت لليو اكس ديزاينر بيستعملوها عشان يفرغوا الداتا اللي جمعوها عن العميل هي اليوزر فلو. واليوزر فلو هنا هي الباث او الطريق اللي بياخده العميل جوه التطبيق من ساعة ما بيفتحه لحد ما بيتم عملية الشراء ويطلب المنتج. فاليوزر فلو ده بيتم التعبير عنها عن طريق 4 شيبس، 4 اشكال، كل شيب ليها مدلول. الدايرة هنا بتعبر عن الاكشن اللي قام به العميل، وهنا انه فتح التطبيق كتر خيره. شكل الريكتانجل هنا السكرين اللي هتستجيب للاكشن اللي العميل عمله. السكرين هنا ايه؟ هي الهوم بيج. هو فتح ايه؟ الهوم بيج. طب انا ممكن انقله على حاجة تانية. لو انا عامل اعلان على السوشيال ميديا وداس على اوردر ناو، فانا مش هنقله على الهوم بيج، لا انا كده هخليه يهرب مني. لا، انا هنقله على الصفحة بتاعة الاوردر نفسه، الديش نفسه، الطبق نفسه. هنا بقى اليوزر فلو بتاعنا ده العادي بقى، اللي هو العميل بحث مثلا على جوجل على تطبيق لتوصيل الطعام او مطعم مثلا في الجيزة، حدد بالظبط الايه المكان اللي هو عايز يطلب منه، فانا طلع له التطبيق بتاعه. هو لسه مش محدد هو عايز ايه، فيبقى هنا عندي السكرين هتكون الهوم بيج. الاكشن اللي بعده لقى مثلا الواجهه بتاعت الهوم بيج حلو تمام قوي، بدأ يبراوز منيو، هو عايز بقى يشوف المنيو اللي عندي، فلازم انا استجيب له عن طريق ان انا اصمم له منيو بيج، صفحه فيها المنيو بالطريقه برضو اللي تبقى جذابه. طيب لسه عاجبه التطبيق وبيكمل، فلسه بدور لقى الديش اللي هو عايزه، اختار الطبق حلو قوي. ايه السكرين اللي هتناسبه لما يختار الطبق؟ ان انا اديله صفحة فيها الوصفة بتاعة الطبق، مكونات الاكلة. ما يمكن يكون عنده حساسية من الالبان، فعايز يطمن ان الوجبة دي مفيهاش البان، فلازم اديله التفاصيل بتاعة الوجبة. تمام، لقى الحمد لله الوجبة مفيهاش البان، او معجبهوش الطبق، فانا عندي لو يطلب الطبق هنكمل مع بعض الايه الفلو. ولو معجبوش الطبق لازم يبقى عندي بديل، ان انا احط له مثلا زرار اسمها مثلا ايه جو تو هوم او ريتيرن تو منيو بيج، اديله الاوبشن انه والله لو الوصفه طلعت فيها منتجات الالبان ارجع للمنيو تاني واختار وجبه غيرها. طب نفترض ان هو الحمد لله عجبته، ابدا انقله ايه للتشيك اوت بيج، الصفحه اللي فيها المنتج صورته وسعره النهائي لو فيه اي خصم وطرق الدفع المتاحه. وعايزه اقول هنا تركه، هو هنا الابليكيشن فيه 2 يوزر، نوعين من المستخدمين لهذا الابليكيشن، اليوزر العادي كلاينت والاديتورز. يعني ايه الاديتورز؟ هم الناس اللي هم مديرين التطبيق او مديرين المطعم، عايزين يخشوا كل يوم يضيفوا وجبه، يضيفوا ديسكريبشن، يظبطوا حاجه. اديهم الفرصه انا كيو اكس ديزاينر ان هم يخشوا يعملوا. لازم برضو اصمم لهم يوزر فلو. فعندي هنا في اليوزر فلو دي فيها الاوبن اب، بديله هوم بيج، وبعدين ساين ان وساين اوت موجودين لليوزر وللكلاينت او للاديتور والكلاينت بس. طيب ايه اللي يخلي التطبيق يقدر يفرق ما بين ان اللي داخل يعمل ساين اب او ساين ان ده هو كلاينت ولا اديتور؟ هو عن طريق الكود. انا بدي كود كده للتطبيق وبديله لستة بالايميلات للناس المسموح بيهم ان هم يخشوا يعدلوا على التطبيق. لما انت بتدخله الايميل بيقوم باللوب عليهم كلهم ويتأكد ان الايميل ده لو مطابق هيدخله على الاكاونت منيو. ده ما بيظهرش لأي حد غير الاديتورز. فالاكاونت منيو دي فيها اوبشنات كتير، فيها الديتيلز بتاعت الاديتور نفسه، اسمه والايميل بتاعه
وتاني حاجة مثلا الايديتنج بيج، اللي هي الصفحة بقى اللي هو بيكون بيها وضع العنوان بتاع الوجبة والريسيبي والصورة اللي هيرفعها. لازم اصمم يوزر فلو لكل يوزر للتطبيق، سواء اليوزر ده كان كلاينت اللي داخل يطلب الاوردر او الاديتور اللي داخل يعدل على التطبيق. انا احب اقولك ان انت ممكن تعمل اليوزر فلو دي على ورقة وقلم عادي، مش لازم بديجيتال تولز يعني، وهكذا. في طريقة تانية للتعبير عن اليوزر فلو بتاع العميل، وهي حاجة اسمها ستوري بورد، وتحديدا النوع اللي اسمه كلوز اب ستوري بورد. وفي بنعبر عن الخطوات اللي بيقوم بيها العميل بداخل التطبيق عن طريق الرسم زي ما انتم شايفين. تمام، احنا ممكن نستبدلها باليوزر فلو اللي بنستخدم فيها الشيبز زي ما احنا شرحنا قبل كده، فمش لازم نستعمل الستوري بورد دي. في ستوري بورد تانية مهمة جدا لا غنى عنها الحقيقة، وهي البيكتشر ستوري بورد. وفيها احنا كيو اكس ديزاينر بنعبر عن الدز، عارفين الخانة بتاعت الدز اللي في الامباثي ماب؟ احنا بقى ناس عمليين وبنحب نصور كل حاجة، فاحنا بدل ما بنخلي الدز عبارة عن جمل مكتوبة، لأ بنحولها لصور مرئية. يبقى اول صورة هنا التريجر اللي خلى العميل يفتح الاب، ونفضل ماشيين معاه خطوة خطوة زي ما هو قال. يعني اول صورة هنا هو العميل بيقول انا الساعة 6 ببدأ اجوع وببدأ افكر ان اطلب اكل. لكن تاني صورة هنا بيقولك ايه، لكن برجع بعد كده افتكر المخاوف والتجارب السيئة اللي تعرضت ليها في الطلب اونلاين. رقم 3 الصورة رقم 3 يقولك بس برجع افتكر اخر مطعم انا طلبت منه جالي فيه كل حاجة حلوة، السعر كان كويس، السرعة كانت رائعة، الاكل ساخن. فاللي هي الصورة رقم 4 هنا، فخلاص باخد الاكشن بقى ان انا ابدأ اطلب من التطبيق ده بالذات. 5 هنا معايا هي ان فعلا الاكل بيجيلي زي ما توقعت. واخر هنا حاجة خالص اللي هي الهابي اند. فانا هنا الستوري بورد دي بحطها قدام عيني كتارجت، انا عايز اخلي العميل يمشي معايا القصة دي زي ما مشيها مع التطبيق اللي قبلي، بنفس النهاية السعيدة، بنفس الخطوات، بنفس الساتسفيكيشن اللي هو وصل له. برضو مش محتاجة اقولك ان حتى الستوري بورد دي مش محتاجة ديجيتال تول، ممكن اعملها بالورق والقلم زي ما انتوا شايفين كده. هتقولي ايه شغل المعيلة ده، انا ممكن كمان استغنى عن دي. لا صدقني الحاجات دي بتفرق قوي في الشغل، بالذات لما بتتحط as a target. بحطها قدام عين الفريق، سواء انا حطيتها على اجيرة او حطيتها في قلب المكتب قدام الناس، احنا عايزين نشتغل على دي. تالت اداة معانا بنستعملها كيو اكس ديزاينر هي الواير فريم. احنا قلنا اول اداة هي اليوزر فلو، تاني اداة اللي هي ستوري بورد، وقلنا الاتنين دول خاصين بالفريق اللي هيطور التطبيق. اما الواير فريم هنا فهي اداة بنعملها علشان الستيك هولدرز او العميل اللي عايزنا نطور له التطبيق، وكمان للفريق اللي بيطور التطبيق. لذلك الواير فريم لا يمكن الاستغناء عنها. ليه؟ اول حاجة لان انا كمطور وكصاحب التطبيق محتاج اعرف شكل التطبيق هيكون عامل ازاي بشكل مبدئي كده، ودي عليه موافقة مبدئية قبل ما نبدأ نشتغل على الكود وعلى التصميم ونبذل مجهود رهيب. وفي تركة تانية مهمة ان احنا كمطورين بنستعمل الواير فريم علشان نحط الديفز ونحط الهيكل الاساسي للتطبيق، وخصوصا لو الهيكل ده الكونتنت اللي فيه كلها مبنية على الداتابيز. مثال بسيط على اليوتيوب، تعالوا كده نفتح مع بعض اليوتيوب، هتلاقوا في اقل من ثانية كده لودنج سكرين ظهرت قبل اما الداتا تتجاب من الداتابيز. يعني الشكل الرئيسي لليوتيوب واليوتيوب have no content. الكونتنت ده بيجي من اليوزرز، من اليوزرز اللي بيرفعوا فيديوهاتهم والديسكريبشن والتايتل بتاعتهم على الداتابيزز بتاعه اليوتيوب. لذلك انا كيوتيوب بحط وبصمم الكونتينرات اللي هيبان جواها المحتوى ده. هو ده بقى الواير فريم واللي هنشرحه سوا مع بعض حالا. احنا بنبدأ بايه؟ بنبدأ بتصميم التطبيق على السكرينات اللي هيظهر عليها التطبيق. يعني لو التطبيق ده معمول عشان يظهر على الموبايل ابليكيشن وعلى اللابتوب وعلى جميع الاجهزه، فانا محتاجه اعمل واير فريم لكل سكرين.
ولو انا عايز اعمل التطبيق بس فقط للموبايلات فكفايه عليا ان انا اعمل واير فريم للموبايل سكرين. هنبدا بالسكرين بتاعه الموبايل وهنبدا مع بعض خطوات تصميم الواير فريم. اول حاجه هنا معانا ان احنا بنقسم السكرين اللي هتبان للعميل لكونتينرز. فعندي هنا 3 كونتينرز. اول كونتينر هنا هو الهيدر، اخر كونتينر هو هنا الفوتر، وبقول ان المساحه بتاعه الموبايل دي هيبان جواها لو العميل مسابه اول ما التطبيق يتفتح قدامه يبان عنده 2 كونتينرز. اول حاجه معانا هي الهيدر. الهيدر بنحط فيه شيب على شكل سكوير، والسكوير بيبقى جواه شكل الاكس، وده معناه حاجتين، ان السكوير ده عباره عن ميديا سواء صوره او فيديو او ايكون، والاكس هنا بتدي انديكيشن ان الصوره دي او الميديا دي كليكابل، يعني لو دوست عليها هتحولني لحاجه معينه. فانا عندي الاكس بتاعه اليوتيوب هنا هي الهوم بيج والصفحه الرئيسيه بتاعه اليوتيوب، اما الدايره هنا هي صوره الاكونت اللي انت عامله على اليوتيوب. يبقى اذا الشيبس السكوير او الدايره او حتى الريكتانجل معناها ميديا، والاكس هنا معناها ان الميديا دي كليكابل. طيب تعالوا نشوف محتويات الكونتينرات. الكونتينر بيبدا ب ريكتانجل واخد المساحه السكرين كلها، يعني لو فتحت معايا اليوتيوب هتلاقي الفيديو واخد الويتس كله بتاع موبايلك، تمام. وبعديها برضو صوره، بس هنا مش صوره البروفايل بتاعتك، لا صوره الراجل صاحب الفيديو اللي رافع الفيديو، وشويه كلام كده عباره عن تايتل وديسكريبشن. والكونتينر ده بيبدا يتكرر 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 طول ما انت بتعمل سكرول اب او سكرول داون. الكونتينر بنفس التصميم بنفس المساحات والفراغات يمين وشمال وفوق وتحت واحده. عندي اخر حاجه بقى الفوتر، وهنا برضو السكويرز هنا هي ميديا او ايكون او صوره او فيديو، بس هنا طبعا ايكون. والشرط اللي تحت دي هي الكلمه اللي بتتكتب تحت الايكون ده، سواء سيرش سواء المنيو سواء الفيفوريت. في الغالب بنعبر عن التكست بالهوريزونتال لاينز. عندي نقطه هنا مهمه قوي، وهي اني انا بختار الشيبز بتاعه الميديا بناء على اللي هيظهر في الحقيقه على التطبيق لما اجي اطوره بعدين. يعني مثلا هنا صوره البروفايل على شكل دايره، فاعملها في الواير فريم شكل دايره. عندي الفيديو معروض جوه ريكتانجل فاعمله على شكل ريكتانجل. عندي الايقونات عباره عن مربع، اعمل الشيب اختار شيب اللي على شكل سكوير. ده التصميم البيس خالص للواير فريم او ما يطلق عليه اللو فيديليتي واير فريم. اقدر استبدل شكل الايقونات دي بدل ما اخليها سكويرز استبدلها بايقونات حقيقيه في النوع ده من الواير فريم، تمام. تخيل ان حتى الواير فريم نقدر نرسمه بالورقه والقلم، ولكن ده بيحصل فقط في مرحله عرض الافكار على العميل. يعني انا ممكن وانا قاعد مع العميل اعمل بالورقه والقلم كده شكل الهوم بيج واديله اكتر من شكل يختار منهم، وكذلك الاباوت اس وبقيه البيجز كلها. وانس ان احنا استقرينا وهو وافق على شكل كل صفحه، انا بنتقل الى تصميم الواير فريم باستخدام الديجيتال تول. واشهر اداتين بيستخدموا في تصميم تجربه المستخدم والواير فريمز والبروتوتايب وغيرهم هما اكس دي وفيجما. الحلقه الجايه بقى هنستخدم فيجما في تصميم الواير فريم والبروتوتايب، وهنتعلم تريكات انت عمرك ما هتشوفها في اي مكان تاني. وعلى فكرة برضو كل الادوات وكل الخطوات وكل الايقونات اللي موجودة في فيجما قريبة جدا من اكس دي، فانت لو اتعلمت واحدة من الاداتين انت تعتبر الاداة التانية في جيبك. انت في اقل من نصف ساعة اتعلمت السبب الرئيسي في الغاء تثبيت التطبيقات، وعرفت اهمية دورك كيو اكس ديزاينر في تقليل النسبة دي. 2 الكاستمر انالايزنج، وعرفنا ازاي بنستخدمها وبتساعدنا ان احنا نصمم تجربة مستخدم ونصمم تطبيق مفيد وسهل الاستخدام. رقم 3 اليوزر فلو، وعرفنا اهمية دورها في رسم الباس او الطريق اللي بيبدأه العميل بداخل التطبيق لحد ما بيوصل لمرحلة تنفيذ العملية اللي احنا عاملين التطبيق عشانها، سواء شراء منتج سواء طلب اوردر. ورقم 4 الستوري بورد، وتعلمنا اهميتها في تجسيد رحلة العميل من ساعة ما بيبدأ يشعر باحتياجه لمنتج ما لحد ما بيوصل انه بيطلب الاوردر. رقم 5 تعلمنا اللو فيداليتي واير فريم، وعرفنا ان دي مرحلة مهمة جدا علشان احنا بنصمم صورة قريبة من الابليكيشن
وبنعرضها على الشخص اللي طلب مننا ان احنا نطور له التطبيق، بحيث ان احنا ناخد منه الموافقه النهائيه قبل ما بنقوم بعمل هاي فيديليتي واير فريم او ما يسمى بالبروتوتايب. الحلقه الجايه هنقوم باستخدام فيجما علشان نصمم الواير فريم والبروتوتايب وحاجات كتير هنتعلمها عن معايير التصميم. تابعوا، اشوفكم الحلقه الجايه، والسلام عليكم.